السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نطبقوا ان شاء الله هاد الرنده هادي في هذا الجزء هذا ان شاء الله تعالى. غادي نديروا البدايه بالعقيدات وبالعقيق، وفي الجزء الثاني ان شاء الله غادي نديروا اللوايه. تابعوا معنا الفيديو للاخر باش تشوفوا الطريقه ديال هذه الخدمه والتقنيه اللي استعملت فيها. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اخواتي في الله، معكم ام ايوب. غادي ندير لكم ان شاء الله هذا النهار واحد الدرس تحت الطلب طلبته مني الاخت في الجروب، وغادي نطبقوا لكم ان شاء الله في هذا الفيديو هذا. هي ما فهمتش غير الحموصه، انا غادي نطبقوا لكم ان شاء الله كامل. عندي هنا واحد القميص صغير ديال واحد البنيه صغيره، ونخلي لها تقريبا 3 سنتيم في الفتحه، وغادي نبدا. الخيط راني درتو على 3 الشعرات، والابره غادي نديرها رقم 12 حيتاش كيف كتلاحظوا انا بغيت ندخل فيه المهرس، وهي طلباتو لي غير بالعيون، ولكن ما عندهاش مشكل في العيون ولا المهرس، هي باغيه تشوف الطريقه باش تحط الحموصه وصافي هذوك العقيدات. فلهذا انا تشهيت لهاد البنيه الصغيره بالمهرس. على بركه الله ندير واحد السلسله ديال 6 ديال الغرزات. غادي ندير السلسله ديال 6 ديال الغرزات. البنات انا غادي نخدم برقم 12. ندير المهرس، تشهيتو لها هاد البنيه هذه غير عامين، عندها غير عامين، بغيت نهبطوا لها بهاد السلسله هذه. كنت غادي ندير لها رشيمه اخرى ساعه ما كتابتش. فانا غادي نخدم هنا السلسله ديال 6 الغرزات ونبدا البدايه. البنات اللي ما كيبغيش يدخل ليهم الخيط على 3 الشعرات في الابره رقم 12 راه كتبرموه مزير وصافي، وهو كيخصو يتبرم شويه مرخي باش يدخل. والطريقه ديال البرامه راني دايرها لكم في جوج القنوات، مبتدئات ومحترفات، 1 2 3 4. فهمتي؟ حددنا الغراز 1 2 3 4 5، وها هي السادسه. ها نلصقوها من الجهه الاخرى، نديرو غرزه بحال هكذا، ونرجعو تاني هنا نضربو هنا غرزه، نزيدو نضربو هنا غرزه بحال هكذا. ها حنا كونا السلسله. نقرب عندكم دابا الشاشه ب6 ديال الغرزات، وممكن تبدايها بعدد الغراز اللي بغيتي. ف ديريها بالعيون كتجي زوينه، وتنقصي على راسك بزاف ديال السطح ديال المهرس. والموديل اللي طلبت مني السيده غير بالعيون، ولكن الفرق الوحيد انه انا درت المهرس باش يناسب ليها الجوهره. غادي نحسبو هنا 1 2 ونحطو عقيقه بحال هكا. ها هي في بلاصه هاد العقيقه، الا كنتي غادي ديري العيون حطي عين
يعني نقزي غرزه وخلي الخويط ديري عين، يعني ما كاينش كاع الفرق. وهكذا نرجعوا في هاد العقيقات هادي ونهزو العين ديالنا عادي. غرزه قبل العقيقه وغرزه من بعد العقيقه، وإلا كانت عندك عين غادي تعمري فيها 2 غرزات وصافي. ولا بغيتي ديريها كاع خاويه ديريها كاع خاويه، يعني ماشي مشكل، ما ديري لا عين لا عقيقه. ولكن هي العين يعني عيون او لا غادي تمشي داك السطر بالعقيق كيجي احسن. هنا غادي نزيدو تاني عقيقه وتاني هنا نزيدو عقيقه. كان عندك العيون غادي ديريها بالعيون، يعني غادي ما ديريش عقيقات وغادي تنقصي غرزه غرزه وغادي ديريها بالعيون. كنعاود ناكد على هاد المساله. دابا تاني نزيدو عقيقه. كان غادي ندير 3 العقيقات في السطر، او لا بغيتي ديري العيون غادي يجيوك 3 العيون في السطر بحال هكا. بحال هكا وغادي نضرب في الثوب. نولي تاني نعمر هاد السطر. هنا منين كتكملي هاد السطر ديال العيون او لا العقيق، يعني اللي باش ما طبقتيها بالعيون او لا بالعقيق، هنا غادي نمشيو واحد السطر ديال الفراغ ما غادي نديرو فيه حتى شي حاجه. غادي نهزو دوك 6 الغرزات وصافي. ها هما 6 ديال الغرزات ديالنا. نرجعو فيهم تاني. بحال هكا، يعني غير واحد السطر كنمشيو ونرجعو فيه. دابا شنو غادي نديرو؟ غادي نحسبو عندنا 6 ديال الغراز. 1 2 3
ربعة ديال الغرزات ها هما. دابا شنو كنديرو؟ ما عندنا الخيط قريب يكمل لي، نسعف معاه. غادي نرجع هنا 2 غرزات، غادي يعود تبني هذا الخيط قريب يكمل، وانا بغيت نبني عليه الحموصه ماشي مشكل، نسعف معاه. هنا هانتي غادي نهزو غير هاد 2 غرزات ونرجعو فيهم. نرجع فيهم 4 ديال الاسطر، حيت الخيط على 3. الا كنتي دايره الخيط على 2 ترجعي فيها حتى 6 ديال الاسطر. هنا 3 نزيد سطر. بحال هكا. من بعد غادي نقلبوها هنا في نفس الغرزه الرابعه، ماشي في الغرزه الخامسه، ها هي في نفس الربعه، في نفس الغرزه الرابعه. غادي نهزو دوك 2 غرزات اللي بقاو لنا هنا، ونقطع انا هذا الخيط، كتمشيه بحال هكا مزيان، ونركب خيط اخر. انا ركبت الخيط، غادي نحاول نقص شويه الاضاءه، الضبر بزاف. هنا غادي نخلفوا هذا الخيط ديالنا بحال هكذا، وغادي نوليو نهزو هنا غرزه، وهنا الثانيه الغرزه الثانيه، وهنا غادي فوق هذيك الحموصه، ها هي فوق هذه العقيده، هذه العقيده ها هما فيها 2 غرازي، غادي نهزو فوقها، فوق منها فيها 2 غرازي، ها هي. زيري شويه، تهزي هاد الغرزه ثاني بحال هكذا. نرجعوا هنا الغرزه اللي مبنيه ليها الحموصه، لان هنا عندنا 2 غرازي. انا كنهز هنا فغادي تقلبيها بحال هكذا وتزيري هكذا وتزيري، هي كتجي بحال هكذا مرفوعه عاليه. غادي نهزو دابا هاد 2 غراز، وغادي نهزو هنا هاد السطر، غادي نمشيو ونجيو فيه ذهبا وايابا. غادي نديرو واحد السطر بين الحموصه والحموصه، ما غاديش نديروها متلاصقه، ولا بغيتي ديريها متلاصقه ديريها متلاصقه، يعني بحال بحال ماشي مشكل، ماشي شي فرق كبير. هنا غادي نهزو هاد الغراز، غادي تكون عندنا هنا 6 ديال الغرزات. هكا هانتوما درنا 6 ديال الغرزات، ها هما
هنا غادي نهزو في هذا السطر هذا من بعد ما ضربنا في الثوب. 1 2 3 ديال الغرزات. ها هي 3 ديال الغرزات، ومن بعد نرجعو 2 ونخدمو هاد 2 غرزات نخدمو عليهم الحموصه هكذا. غادي نخدم انا على هاد 2 غرزات هادو، غادي نخدم 4 ديال الاسطول، نطلعهم بهاد الرانده هادي. واحد جوج ثلاثة، غادي نزيد الرابعة، السطر الرابع. الحموصه هذه كتجي زوينه على 3 الشعرات، كتجي واقفه. ها دابا نكمل. نقلبها، ماشي غادي نقلبها دابا، انا كنت خدمت هنا 3 ديال الغرزات، غادي نقلبها في الغرزه الثالثه وغادي نخليها 3 ديال الغرزات، ما غاديش نقلبها في الغرزه هنايا الرابعه، غادي نقلبها هنا في الغرزه الثالثه هكا. شوفوا كيف تقلبات. دابا غادي نخدم هنا 2 غرزات، ها هي غادي نخدم هنا 2 غرزات، ها هما غادي نخدمو هنا 2 غرزات، من بعد غادي نرجع فيهم هكذا. انا غادي نرجع في هاد 2 غرزات كذلك، غادي ندير فيهم 4 ديال الاسطول. غادي تخدميها الا خدمتيها بالرقم 5، الابره رقم 5 بالعيون، يعني ما درتيش هنا مهلس، ما احتاجيتيش تخدمي بالابره رقم 12، غتجيك ساهله في الخدمه. ممكن انه دابا انا نبدل الابره، ولكن انا عندي عادي بحال خدمت ب 12، بحال خدمت ب7، بحال خدمت ب5. بالعكس عاد هذيك الابره 5 ما كنتقنش بها الخدمه مزيان، حيتاش تولفنا نخدموا بالابر الصغار. 5 كنخليها غير الزواق، فعندي عادي. ولكن بغيتي تبدلي، بغيتي تخدميها بالمهرس، بغيتي تبدلي الابره هنا في الحموصه، بدلي ماشي مشكل. ها هي هنا طلعت لها 4 ديال الاسطول. دابا غادي نقلبها كما قلت لكم في نفس الغرزه اللي كنبني عليها، وغادي نهز هاد الغرزه اللي بقات لي هنا ونضرب في الثوب بحال هكا، ونرجع نهز واحد الغرزه. ها هي عندي هنا وحده، ونهز 2 ها هما عندي هنا فوق الحموصه، ها هما غادي نهز هنا عندي 2
وفين غادي نقلبها؟ ها هي غادي نقلبها فيها فين رديت الحموصه، فين بديت الحموصه في الغرزه ديالها. شوفوا في الغرزه الاولى اللي بانيه عليها الحموصه اولا العقيده اولا الحبه. دائما كنقول لكم عندها بزاف ديال الاسماء، كل جهه وشنو كتسميها. هكذا وكتدكي عليها هكا وكتجبدي بحال هكذا مباشره. كتهزي دوك جوج غراز اللي فوق هاد الحبه الاخرى. ها هي هاد العقيده هادي ها هكذا ها، وتولي تاني تقلبيها بحال هكا هكا وكتقلبيها بحال هكا، وكتجي تهزي هاد الغرزه اللي عندك هنا وكتضربي في الثوب، وكتولي عندها هادوك 6 ديال الغرزات كتبينيهم. واحد وحده هنا، جوج ها هما فوق الحموصه، ها هما، وجوج ها هما فوق الحموصه. ولكن هنا كتصيري الخدمه ديالك باش ما يبقاش الفرق في الرانده، مبقاش عندك تما الرانده واسعه ما كتجيش زوينه. كخصك تصيري الخدمه ديالك هكذا، كتضربي في الثوب، كترجعي تاني تخدمي هادوك 6 ديال الغرزات. واحد جوج ثلاثة ها هو واحد جوج ثلاثة. نهزو الرابعة ونهز الخامسة ها هي والسات، ونرجع نقطع الخيط ونرجع لكم. هنا درنا الاولى ودرنا الثانيه، وغادي نرجع لكم دابا نقطع قطعه الخيط، غادي نرجع لكم باش نكملوا نركبوا هذا الخيط ديالنا. وغادي نخدموا دابا واحد غرزه، جوج غراز، ثلاثة، ربعة. نرجعوا دابا انا كنسدوها، كنرجعوا في هاد الجوجات، ها كنرجعوا غير في هاد الجوج بحال هكذا. ها كيجيو بحال هاد الشكل هذا. غادي نرجعوا في هاد الزوج هادو نخدموا هنا هاد جوج غرزات.
وغادي ثاني نقلبوها هنا ونهزو هاد جوج غلزات اللي عندنا هنايا. وغادي نهزو جوج غرزات اللي فوق الحموصه انا راني مزيراها. هكذا ونقلبوها ثاني. هانتوما ها هي كنشدوها بحال هكذا وكنشدوها وكنقلبوها بحال هكا وكنزيرو باش توقف وما يبقاش الفراغ هنا بين الغرزه والغرزه. وكنهزو هاد جوج غرزات اللي بقاو لنا هنا ونضربو في الثوب صافي. غادي نهزو دابا جوج غرزات جوج سطوره ديال الرانده هنا. كتزيري ملي كتهزي الغرزه على العقيده كتزيري باش ما تكونش واسعه الغرزه تجمع العقيده ديالك هكذا. نرجعو ثاني دابا حنا سدينا العقيده ديالنا درنا واحد الكويزه صغيره بربعه ديال الحمصات. وراني دابا غير كنبين هاد الغريزات هادو راني غير كنبينهم بحال هكا. ها هي كيف كتجي. شوفوا الحموصه كيف كتجي وحده في الاول جوج ووحده بحال شي كوزه بجوج عيون بعين جوج وتجمع بوحده. هانتوما دابا غتولي ديري العقيق ديالك. غادي نديرو مباشره وحده شدوها ثاني. غادي ديري مباشره واحد العقيقه تنقزي بطبيعه الحال غرزه ولا كنتي دايره العيون نفس الشيء. نهزو هنا جوج غراز وكذلك نحطو عقيقه ديالنا. ها هي كنقصو غرزه وكنهزو الغرزه الثانيه بحال هكا ونضربو في الثوب. دابا نرجعو ثاني نهزو عليها اليمين ديالها غرزه واليسار ديالها غرزه. هنا عندنا جوج غراز نهزو هنا غرزه فوق العقيقه ونحطو ثاني عقيقه اخرى
مباشرة نهزو عقيقة اخرى ونحب نهزو الغرزة الاخيرة. كتاخد هي شويه ديال الوقت هاد الخدمه، حيتاش الحموصه معروفه اولا هاد العقيدات هادو ديال الرانده معروفين انهم كياخدوا الوقت في الخدمه، دائما كياخدوا الوقت في الخدمه بزاف. ماشي بحال الخدمه المسرحه، الخدمه اللي فيها العقيدات دائما كتاخد الوقت. هانتوما دابا صافي سالينا، هانتوما ان هاد البلوش ما بانت، مازال عاد انا غادي نزيد عليها اللوايه. فاللوايه كنظن كتعرفوها، وغادي نديرو فيديو خاص ديال اللوايه لان هاد القناه قناه المبتدئات، كنديروا الفيديوهات بالتفصيل، يعني كنشرحوه بالتفصيل باش اي وحده شافت الفيديو تفهموا ان شاء الله يا مولانا. كاين بزاف ديال التطبيقات ان شاء الله ديال المبتدئات، بدايه طريقه البدايه ديال